في رسم المساقط الثلاثة لمسمار ذو رأس مسدسة. طبعا بالنسبة للمسمار ممكن تكون الرأس بتاعته مسدسة، ممكن تكون أسطوانية، وممكن تكون مربعة. النهاردة هنشتغلوا مع المسمار ذو رأس مسدسة. ما بيدينيش إلا القطر بتاعي اللي هو القطر فاي 40، وأنا أبدأ أرسم المساقط الثلاثة. طب أرسمها إزاي؟ قال لي عشان أرسم المساقط الثلاثة للمسمار سواء ذو رأس مسدسة أو ذو رأس مربعة، لازم أرسم المسقط الأول اللي بيبان فيه المسدس أو المربع. سواء كان صامولة مسدسة يبقى أرسم المسقط اللي بيبان فيه المسدس، أو صامولة مربعة يبقى أرسم المسقط اللي فيه المربع. فأنا هبدأ بالمسقط الأفقي على أساس إن المسمار في وضع رأسي كده. لما يكون في وضع رأسي كده وراس المسمار الأسفل، لما نيجي نبص له من فوق هيبان هنا إيه؟ مسدس. يبقى أنا هبدأ بالمسقط الأفقي بنفس الطريقة اللي رسمت بيها الصامولة المسدسة، هرسم بيها راس المسمار المسدسة. طب القطر كام؟ 40. يبقى هنيجي بالبرجل وهنفتح فتحة 20 اللي هي نصف القطر، واركز هنا واخد دايرة. طبعا انا مكبر الرسمة شوية عشان تبان اكتر. بعد كده بعد كده هناخد قطر دائرة الشطف. قطر دائرة الشطف. يبقى انا اول بند عندي رسمت المسقط الافقي لراس الصامولة. طبعا ده اول خطوة. طب ارسمها ازاي؟ خدت محور افقي ومحور راسي وقطع المحورين مع بعض في نقطة. رسمت القطر المسمار اللي هو فاي كام؟ 40. فاي 40 هنفتح كام؟ 20. بعد كده 2 نرسم قطر دائرة الشطف. طيب قطر دائرة الشطف بيساوي كام؟ اللي بيساوي 3 على 2 في مين؟ في فاي. يعني بيساوي 3 على 2 في الفاي 40. 20 في 3 ب60. 2 في 4 2 في 20 3 ب60. 60 إمل. قطر دائرة الشطف 60. يبقى أنا هفتح كام يا شباب؟ 30. يبقى أنا هفتح 30 وأجي هنا وآخد قطر دائرة الشطف. قطر دائرة الشطف وبعدين أرسم المسدس بتاعي. أرسم المسدس إزاي؟ خدناه قبل كده بالزاوية 60. هثبت المسطرة أفقي وأجي هنا أمس الأضلاع الدايرة زي ما أنا بعمل كده أهو، وأقلب المثلث زاوية 60 يسار. هاجي هنا برضه من النقطة دي أمس، ومن النقطة دي برضه أمس، ومن فوق نعمل مماس للدايرة، ومن تحت برضه أعمل مماس للدايرة. وبعد كده بمسح الزيادات وأعمل تحبير لحدود المسدس. أعمل تحبير ليه، يعني أحاول أظهر الخطوط شوية. كده أنا رسمت المسقط الأفقية. تبقى جزء صغير. الفايل اللي أنا خدته ده يا شباب، ده قطر المسمار. طب قطر قاع السن بقى فين؟ قطر قاع السن قال لي بيساوي 85 من 100 فاي. يبقى نقول له 3 قطر، لا طبعا رسمنا قطر دائرة الشطف 3 رسم مسدس يمس
دائرة الشرط. طب بعد ما رسمنا المسدس هناخد نمرة 4 اللي هو قطر قاع السن. قطر قاع السن، وده بيساوي كام يا شباب؟ وده بيساوي 85% في مين؟ في فاي. 85% في فاي، صفر. 85% في الفاي اللي هي 40 بتساوي 34. دي هتساوي 34 مللي. يبقى أنا هفتح فتحة القطر بحاله، أو هننسى ده القطر بحاله 34. يبقى أنا هفتح كام؟ 17. هفتح 17 واركز هنا في السنتر دوت، وارسم 3/4 دايرة. ده بفكرك بإيه؟ بس دايرة تكون خفيفة، أنا متقلها هنا بس عشان تبقى في التصوير، لكن هي المفروض تكون خفيفة. في المسمار الدايرة ب3/4 للداخل. طب في الصامولة الدايرة ب3/4 هي اللي فين؟ في الخارج، والدايرة الزهرة هي اللي 85%، يعني المسمار عكس مين؟ الصامولة. بعد كده نروح نرسم المسقط الرأسي. طب ارسم المسقط الرأسي ازاي؟ هناخد موازيات، أولنا هنا أهي، وبرضه دي النقطتين دول قصاد بعض أهي، والنقطتين دول قصاد بعض أهي، النقطة دي لوحدها أهي. سيب مسافة ولتكن بين المسقط الرأسي تكون كده يعني أهي، المسافة ديت اللي هي بين المسقط الأفقي والمسقط الإيه؟ الرأسي. بعد كده هيلزمني أرسم رأس المسقط الرأسي لرأس المسمار. واحد عاوز يرسم رأس المسمار تحت، واحد عاوز يرسم رأس المسمار فوق، عادي. يعني مثلا نفترض إن دي رأس المسمار، رأس المسمار ممكن يبقى المسمار كده، لو دي رأس المسمار ممكن يبقى المسمار كده، على حسب ما أنت عاوز. إحنا هنخلي رأس المسمار تحت عشان نبين الدايرة. بعد كده ارتفاع رأس المسمار. طيب ارتفاع رأس المسمار ده ليه قانون يا شباب، 5. ارتفاع رأس المسمار بيساوي كام؟ بيساوي 7/10 في الفاي. طيب 7/10، 7/10 في 40 هتساوي 28، بتساوي 28 ملي. يبقى سيادتك هتيجي تاخد ارتفاع 28 ملي اهي، وناخد نقطة وناخد موازيات. المساحة دي اللي أنا هرسم فيها مين يا شباب؟ التلات أجزاء أو التلات أضلاع لمين؟ للصامولة أو لرأس المسمار اللي هي لمين؟ المسدسة. طيب أرسمها إزاي؟ بنفس الطريقة اللي رسمنا بيها الصامولة المسدسة. يبقى نقول له 5، كان في قوس كبير طبعا هنا، رسم نصف أو نصف قطر القوس الأكبر كان بيساوي كام يا شباب؟ كان بيساوي 1.5 في مين لو تفتكر؟ في فاي. طب 1.5 في فاي هيساوي كام بالآلة الحاسبة؟ 1.5 في يساوي 60، 60 ملي. يبقى انت سيادتك هتيجي هنا هتفتح 60، هتيجي هنا. طبعا هنا بقى في نقطة يا شباب، اعمل القوس كده ولا من تحت؟ طبعا المسمار لو راسه تحت يبقى القوس كده. يبقى انا هنيجي ازاي؟ هنيجي كده على المحور وناخد
ونكمل كده بخط خفيف، ونكمل كده بخط خفيف. يبقى انا جيت في النص خدت بخط تقيل، وجيت في الجناب وخدت بخط ايه خفيف. بعد كده نيجي من هنا ونيجي قصاد النقطتين دول، النقطة دي ناخد خط، وقصاد النقطة دي برضه ناخد ايه خط. نقسم المسافة دي نصين، ونقسم المسافة دي نصين، نقسم المسافة دي نصين. تمام. 9 اهي. ونقسم المسافة دي نصين اهي برضه. بعد ما قسمناها يا شباب نيجي بالبرجل بتاعي واركز هنا، وفتح قدرها من هنا لهنا اهي. وناخد مين؟ ناخد القوس ده وبنفس الطريقة اهي. كمل ليه، والجزء ده برضو، والجزء ده برضو، والجزء ده برضو. طبعا دي معايا كده. انا بالنسبة لي طبعا في شطفة هنا، امسح دي الاول وامسح دي الاول. الشطفة دي بتكون على زاوية 30، انا ممكن اخدها مقاس كده، ودي برضو اخد من القوس ده مقاس كده، والمفروض تكون على زاوية كام يا شباب؟ 30. والخط اللي بينهم بيكون تقيل. ده بالنسبة لي ده بالنسبة لي رأس المسمار. طب بعد كده فاضل الايه؟ الساق بتاعت المسمار. طيب طبعا ده ملوش لازمة الخط ده، وبالمثل انا عندي هنا يا شباب، انا عندي هنا نطلع بالساق. طب الساق ده هي قطرها قد ايه؟ ما هي 40، ان قطر المسمار 40. هنيجي جاي كده يا شباب، هنيجي جاي كده، قطر المسمار 40 اهو، ادي 40 اهو. اطلع موازيات، ومن هنا برضو اطلع موازيات. طيب المسافة دي قد ايه؟ المسافة دي بقى بتجيلك في الامتحان، بيديها لك هو في الامتحان. طب انا عاوز اعملها. الساق ده يا شباب بيبقى الجزء اللي فوق مقلوظ، وفيه رقبة هنا مش مقلوظة. طب والجزء المقلوظ ده اللي هو طول السن ده قد ايه؟ 5 بقى او 6. طول الجزء المقلوظ بيتراوح من كام؟ من 2 إلى 2.5. مين يا شباب؟ فاي. أنا بالفرض هنخليه 2.5، يعني بيساوي 2.5 في 40. طب 2.5 في 40، 2.5 في 40 بتساوي 100. 100 يعني 10 سنتي. طبعا هنا هتضرب بعيد. طيب هنا هنخليها بدل ما هي 2.5 هنخليها 2، هنخليها 2 عشان ما تدينيش بعد كبير. هنخليها 2. طب انت دلوقتي انت فرضتها. طب في الامتحان برضو ليك حرية التصرف. ممكن تجيلك مرسومة ويقول لك المسافة دي قد كده، وممكن ما تجيش مرسومة ويجيب لك بنفس السؤال دوت وانت تفرضها. فدي معاك ودي معاك. طب بعد كده 2 في 40 هنقوله كام؟ المفروض 80. 80. طب ال80 ولازم نسيب مسافة هنا اللي هي مش مقلوظة، يعني 80 هنفترض ماشي
هنفترض ان دي 80. طبعا هنا المسافة هنا خدعت معاه شوية، او الرسم بتاعي هيخش في الكتابة ديت. اهي اخرنا اهو، هنسيب سنتي من تحت اللي هو مش مقلوظ، وبالمثل اهو، ونوصلهم بايه ببعض. طيب قاع السن دوت لو فاكر، قاع السن دوت لو فاكر هناخده من تحت كده اهو، من اسفل اهو، وناخد حدوده من اليمين وحدوده منين، من الشمال. حدوده من اليمين وحدوده منين يا شباب، من الشمال. بعد كده بعد كده طبعا نهاية المسمار ده يا شباب يا تكون كروي يا تكون مشطوفة بزاوية 45. طيب احنا مثلا هنفترض ان هي مشطوفة بزاوية 45. تتعمل ازاي؟ هنيجي هنا المثلث 45، المثلث 45 درجة، نثبت ده أفقي، ونيجي كده بده اهو، خدت خط كده، ومن هنا خط كده بزاوية 45، ونيجي جاي كده يا شباب عامل موصل لبدي وموصل اللي فوق بيها اهي، وبعد كده اعمل، وطبعا زي ما اتفقنا المفروض الخط الداخلي ده يكون خفيف، لكن انا هنتقله سنة علشان يبان في التصوير بس اهو. وبكده تبقى انت رسمت المسقط الايه الرأسي. طبعا احنا قلنا ان في جزء هنا مش مقلوص، انا سايب له مسافة ولتكن سنتي مثلا، يبقى ده اخر سن القلاووز. دي الرقبة بتاعت المسمار اللي هي مش مقلوظة. طيب نفترض بقى يا شباب ان ان جات لي رسمة في تجميعة معينة، وديت واخدة قوس كده، قال لي القوس ده بيساوي، القوس ده بيساوي نصف قطره، بيساوي قطر المسمار. يعني ايه نصف قطره بيساوي نصف قطر المسمار؟ او ارسمه ازاي؟ قطر المسمار كام؟ 40، يبقى افتح 40. هنفترض يعني ان هو جالي كروي مش مشطوف على زاوية 45. هنفتح قطر المسمار ونيجي على المحور ده يا شباب. طبعا المحور طالع كده للآخر، وهنيجي على المحور نتني ماشي عليه كده لحد سن البرجل، سن الرصاص ما يمس مين؟ ما يمس الجزء اللي فوق اللي هو ده مس هنا. نبدأ ناخد مين؟ الكروي زي ما انا شايف. طبعا هما الاتنين مش في رسمة واحدة، بس بدنا نرسم رسمة تانية ونوضح الفكرة دي. طب لو كروي بقى، جاتلي في رسمة كروي، يبقى نصف قطر الكروي بيساوي مين؟ قطر المسمار اللي هو مين يا شباب؟ اللي هو فاي. انما انا هنشتغل على اساس ان هو على زاوية كام؟ 45. طب بعد كده فاضل المسقط الجانبي. المسقط الجانبي زي ما اتفقنا لما نيجي نبص للصامولة من هنا هنلاقي كام وجه؟ من هنا وجهتين وليست 3. طب ارسم ازاي؟ هاخد موازيات زي ما كنت بنرسم هناك، هنا 3 أجزاء هيبقى هناك جزئين. هناخد موازيات كده وموازيات كده،
المحور الأفقي ده المفروض يلف فينا ايه؟ رأسي. طيب يلف رأسي بناء عن ايه؟ حاجة هنا بالبرجل وأقيس المسافة دي، وأجي هنا مثلا بحيث يبقى أنا عارف إن المنتصف، أو نقطة شمال ونقطة يمين، وطبعا السنتر ده هيبقى هو الإيه؟ المحور. السنتر ده هيبقى هو المحور. وناخد حدودي من هنا، واتفقنا إن المسقط الجانبي للصواني المسدسة متكونش فيه شطف. متكونش فيه شطف. ناخد كده ثبت جامد، ده هنظهره، ده هنظهره. المسافة دي نقسمها نصين طبعا، وناخد منها محور خط خفافي كده، دليل يعني، وده برضو دليل هنا. فاكرين القوس ده كام وده كام؟ القوس ده كان كام يا شباب؟ كان فاي. القوس ده كان فاي. القوس بتاعنا دوت اللي هو المسدسة، اللي هو القوس الأصغر لو نفتكره. القوس الأصغر كان فاي اللي هو القطر يعني. طيب فاي يعني ايه؟ يعني هفتح فتحة مقدارها 40 القطر، واجي هنا. القوس كان كده، خلي بالك. ايوه، يبقى القوس يبقى لتحت اهو. مش على المحور دوت لحد ما يمس اهي، وبالمثل اهي لحد ما يمس اهي. امسح الزيادات، وحسن. طبعا الجزء ده معايا. بعد كده الساق ده اهي زي ما رسمتها هنا، ارسمها فينا شباب هنا. طبعا اتفقنا يا مثلا شطف 45 يا مثلا كروي، والشطفة ده هي بتكون على على زاوية 45، على زاوية كام يا شباب؟ 45، يعني دي 45 درجة في المثلث ال45. طب يتبقى مين بقى؟ إن أنا أنقل الساق ده هنا. طب عادي خالص. طب بمين؟ بالبرجل. أخدها كده كوبي أهي، نقطة شمال نقطة يمين، لأن ده جزء اسطواني. جزء اسطواني هيبان في المسقطين دول زي إيه؟ زي بعض تماما. وبرضو القوس الداخلي اللي هو قاع السن هننقله برضو اهوت واهوت، واطلع بيهم لفين؟ الاخر. طبعا انا كان عندي حدود ليا هنا، حدود الرسمة من فوق، على اساس ان احنا واخدين على شطف 45 اهو. خد حدودك من فوق واطلع بموازيات، اطلع بموازيات. ده طوالي، وده هوت بخط تقيل برضو. قاع السين، وده قاع السين. والشطفة هي في 45 برضو هتشطفها من هنا 45، ومن هنا 45، وتوصلهم ببعض. طيب برضو الرقبة دي برضو قصادها بالموازيات
تحسن خطوطك، حبر الخط شوية. وبكده نكون انتهينا من رسم المساقط الثلاثة لمين؟ لراس المسمار اللي هو رأسه مسدسة. بعض البيانات، اتفقنا ان ده يمثل مين؟ يمثل فاي، انما ده يمثل مين؟ يمثل 1.5 في الفاي. 1.5 في الفاي اللي هو نصف قطر القوس الأكبر اللي كان كام؟ 60 يا شباب. طيب ارتفاع برضو الأبعاد دي مهمة جدا. ارتفاع الجزء المقلوص ده بيكون من 2 إلى 2.5 في مين يا شباب؟ في فاي. كمان ارتفاع الصامولة، ارتفاع رأس المسمار. هنا بقى ارتفاع رأس المسمار يا شباب بيبقى 7/10 في الفاي. هنا ارتفاع رأس المسمار 7/10 في مين؟ في الفاي. غير الصامولة 8/10، لكن ده 7/10. طبعا ده القطر الأكبر وده القطر الأصغر. واتفقنا إن في يا إما نهاية رأس المسمار يا إما على زاوية 45، مشطوف على زاوية 45، يا إما حاجة اسمها كروي. طب لو كروي نصف قطر بيساوي الفاي، نصف قطر بيساوي نصف قطر نصف قطر بيساوي قطر المسمار. وبكده نكون انتهينا من رسم المساقط الثلاثة للمسمار ذو رأس مسدس. يتبقى هنا دي يا شباب، ديت اللي هي الفاي، إنما ديت الدالة الصغيرة ديت اللي هي 85% في الفاي. يبقى ده المسقط الرأسي الأفقي، وده المسقط الرأسي، وده المسقط اللي الجنبي. يبقى اتفقنا المسمار بنبدأ برسم المسقط اللي يبان فيه سواء كان الرأس المسدسة أو الرأس المربعة. وإلى هنا تنتهي حلقة النهاردة، على أمل اللقاء بكم في الغد القريب إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.